الاستاذ ابراهيم عبد اللطيف بردانه. اهلا وسهلا بحضرتك. اهلا وسهلا بحضرتك. انا متابعه حضرتك من زمان طبعا، وسمعت لك قصائد كتيره رومانسيه ووطنيه، وسمعت لحضرتك قصيده بتتكلم عن الاحداث الجاريه عن فلسطين، فممكن نسمعها؟ تمام باذن الله، تحت امر حضرتك. نسمح لحضرتك. عموما انا لسه كاتبها امبارح، فعشان كده هقولها بس من على الموبايل. مفيش مشكله، اتفضل اتفضل. من مصر لفلسطين رغم أنف الخاينين، عربية يا أرض فلسطين، عربية ليوم الدين، وإحنا معاكي كلنا جاهزين ضد كيان جبان ملوهش أمان، ملوهش عهد، ملوهش دين. ورغم أنف اللي يعادينا إحنا معاكي بكل مالينا، من غير ما نفرط من شبر في سينا. ليكي وضعك، ليكي مكانك، ليكي أرضك، ليكي كيانك، مش هنسكت يوم عشانك، مش هيضيع حق الشهيد اللي ضحى بدمه وصانك. وبعد الصبر على أراضيكوا ازرعوا الأمل فيكوا، وكل اللي راح وطعم الجراح المر قوي هتقويكوا للنصر على من يعاديكوا. واحنا المصريين فوضنا الريس بالملايين، اضرب يا ريس كلنا جاهزين. بس الخلاصة مش كله فاهم في السياسة، لكن في ابتكار في القرار، مش كل حاجة بضرب النار إلا إذا استدعى الأمر في المشوار. وسمعنا البطل الجريء، سمعنا البطل الجريء اللي رسم خارطة الطريق. قالوا كلنا سامعين، اوعوا قوتكم تاخدكم يا مصريين، تاخدوا قرار قبل ما تكونوا دارسين. وهو ده الكلام يستحق 100 مليون تعظيم سلام. الجنود واقفين أسود على الحدود والكل شايف، واللي يحب يجرب يقرب، أنا عمري ما كنت خايف. أظن الرسالة وصلت من غير ما تتقال على الشفايف. إحنا تعلمنا الصبر سنين علشان نبقى ناس فاهمين، واللي يصبر ياما يشوف حاجات خارجة عن المألوف، ويلاقي اللعب على المكشوف. تقصد مين؟ هو صحيح وسطنا خاينين؟ تقصد مين؟ هو صحيح في خاينين وناس بيتاجروا باسم الدين على حساب ناس تانيين، وكأن الباقي مش سامعين، كأن فيهم ناس قاصدين، وكأن الباقي مش سامعين، كأن فيهم ناس قاصدين بيتفرجوا لكن ساكتين. ده يرضي مين؟ فين قانون الإنسانية والعدالة الاجتماعية على أرض فلسطين الأبية؟ بنخاطب كل الدول العربية بأعلى صوت، كفاية حرام، خلص الكلام والناس بتموت. كفاية حرام، وقفوا الإجرام، عملتوا إيه بالسكوت؟ ورغم أنف الخاينين، عربية يا أرض فلسطين، عربية ليوم الدين. إن شاء الله إن شاء الله النصر لفلسطين قريب إن شاء الله. إن شاء الله. شرفت بوجود حضرتك معانا في البرنامج، شكرا جدا لحضرتك أستاذ إبراهيم، نورتنا. ربنا يخليك. شكرا أستاذ محمد مصطفى، ربنا يبارك نورتنا. فيك. بشكركم جميعا، وبقول لكل حد عنده موهبة حابب يتواصل معانا في البرنامج كن داعيا للخير، يتواصل من خلال الأرقام الموجودة على الشاشة. هنطلع لفاصل ونرجع تاني.